كنتمنى انكم تكونوا بخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم قررت باش نوجد واحد لي بتيت تارتلات في هاد ليمون هادو، وبغيت نبارطاجيهم معكم. المقادير ديالهم بساط بزاف، وكيخرجوا كميه كبيره، وكيجيو حتى في المنظر وفي المذاق ما شاء الله يا سلام. المهم لهاد لي طارط كنحتاجو بيضه، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال سنيده، كنحتاجو خماره، وكنحتاجو تقريبا 4 ديال الدقائق. المهم على حسب الخليط انا غادي نعبر وغادي نقول لكم من بعد فاش بوغ لا ديكوراسيون. غادي نحتاجو هنايا كاس ديال الليمون كبير، حيت النص غادي نديرو بكريم باتيسير والنص غادي نديرو بالليمون. بالنسبه كاس ديال الليمون كبير غادي نديرو معاه النشا، وكاس ديال الحليب كبير غنديرو معاه لا كريم باتيسير. المهم ملي غادي نبغي ندير الديكوراسيون غادي تشوفوا معايا كلشي. نبداو على بركه الله. غادي نديرو بيضه، نديرو معاها نص كاس ديال السنيده، خلطوهم مزيان بجوج. كنخلطو حتى كيندمج لينا السليمه مع البيض على هذا الشكل هذا. من بعد كنزيدو نص كاس ديال الزيت، غادي نزيدو الخماره. دابا غادي نبدا نحرك بيدي ونزيدو الخماره. بيان سور خصنا نغربلوها باش ما كيبقاوش لينا دوك الحبيبات في العجينه. وغادي نبداو نزيدو في الدقيق، غنزيد بشويه بشويه حتى تجمع ليا العجينه، تولي كتجمع. وعاد من بعد ملي غادي نجمعوا العجينه غادي ندهنوا السطح ديال العامل بالدقيق، وغادي ندلكوها، غنبسطوها، وعاد ابخي غادي نوريكم شنو غادي ندير. من بعد ما جمعنا العجينه كتولي لنا على هذا الشكل هذا. كنبقاو نجمعوا المقادير مع بعضياتهم حتى تولي لنا على هذا الشكل هذا. غادي نديرو الدقيق هنايا وغادي نبسطوها، وابخي غادي نديروها في ليمون. كنرقوها مزيان. انا لقيت حدايا غير هذا الرولو ديال بابي اليمونتير، انا كنورق به هكا. كنرقوها كي تيجي فيها خماره غادي تطلع لينا. كناخذوا الليمون ديالنا كندهنوه مزيان بالزبده، وكنرشوا عليهم الدقيق باش ما يلصقوش لينا. بالنسبه لي انا عندي هاد الليمون هادو اللي كطلع لهم هادي، ما راه كاينين في السوق. كندهنوا الليمون ديالنا كاملين، ابخي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش غادي نديروهم في الليمون. نديروا لاباط في الليمون. المهم البنات هنا من بعد ما ورقت لاباط ديالي درتها في الليمون هكا على هذا الشكل هذا. شوفوا شحال كتخرج من وحده، غير ببيضه وخماره كتخرج لك بزاف ديال لي طار. ضروري خصنا نتكوها مزيان من الوسط وحتى من الجناب لحقاش كتنفخ.
وعاد غادي ندخلوها الفران على درجه حراره 180 درجه. نطيبوها من التحت ومن الفوق، ماشي غير لتحت بوحدو، نطيبو من التحت ومن الفوق اون باراليل، ماشي حتى تحمر بزاف، المهم حتى كتبقى بيضه غير كتشد راسها. ومن بعد غادي ندوزو لمرحله لا كريم. غنوريكم كيفاش غادي نصايبو لا كريم اللي غادي نديرو في الوسط ديالها. دابا من بعد ما دخلنا لي طاغ ديالنا يطيبوا غادي ندوزو للكريم. الكريم شنو غادي نحتاجو؟ قلنا كريم باتيسير، هنايا 2 معالق كبار ديال كريم باتيسير كنديروهم هما الاولين. كنزيدو عليهم 3 المعالق ديال السنيده على حسب الذوق بيان سور، اللي كيبغيش الحلاوه ما يديرش 3 المعالق. كناخذوا شويه ديال الحليب نخلطوا هذا الشيء، نخلطوا مزيان. كنحيدوا هذوك الحبيبات اللي كيكونوا. هاد المرحله مهمه بزاف باش تكونوا توجدوا الكريم، حيت من بعد فاش غادي يبدا يطيب لكم الا ما كنتوش محركينه مزيان غادي يخسر، ما غاديش يصدق الكريم باتيسير، غادي يجي كله مكور. دونك من الاحسن انكم ديروا غير شويه ديال الحليب او ديبي، وعاد ابخي تكملوا الحليب كامل. غنديروه فوق البوطه حتى يعقد لينا. غنكملوا بعدا الحليب ديالنا كامل، نخلطو. ملي كنديرو فوق البوطه كنديرو على نار مهيله مع التحريك، نبقاو نحركو حيت اون فوا تغفلي عليه غادي يخسر. البنات من بعد ما طيبنا لي طاغس كيجيو على هذا الشكل هذا، ما كنخليوهمش حتى المهم حتى كيتحمروا غير شويه بحال هكا، كيجيو على هذا الشكل. وعاد خصنا نصايبوا ليهم الكريمه ونديروها فوق منهم. انا صايبت الكريمه ديال الكريم باتيسير، النص غنديرو بالكريم باتيسير والنص كما قلت لكم غنديرو بالليمون ومايزينا. دابا غندوزو باش نوجدو الكريم اللي بالليمون وبالنشا. غنديرو 2 معالق ديال النشا، 2 معالق كبار ديال النشا، 2 معالق كبار ديال السنيده، ونخلطو بالليمون. نديرو شويه ديال الليمون عاوتاني لا ميم شوز هكا. نديرو فوق البوطه حتى يعقد، ونخويه في لاطاغ ديالو كيجي زوين بزاف. من بعد ما خلطنا غنديرو فوق البوطه ونطيبوه ونرجع معاكم. المهم البنات من بعد ما طيبت الكريم ديالي كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي خاطر. خصنا نديرو في لي طاغ قبل ما يبرد، ملي كيبرد كيزيد يختار، كيجيو زوينين بزاف. ولا ديكوراسيون من الفوق كتبقى على حسب الاختيار، تقدروا ديروا لي فخوي، ديروا اي حاجه عندكم. ها كما كتشوفوا كيجي الكريم على هذا الشكل هذا. ضيفوا الثانيه، ومني كنساليو ملي كنديرو فيهم الكريم باتيسير وهاد الكريم هادي ديال الليمون كندخلوهم للثلاجه باش يبردوا، وعاد غنرجع معكم ابخي باش نكملوهم في الديكوراسيون. المهم البنات من بعد ما درت لي كريم في لي طاغ ديالي ها هما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. المهم لا ديكوراسيون كتبقى اختياريه. انا هنا درت غير دي مورسو ديال الليمون مع شوكولا فيرميسيل، هنا كريم باتيسير وشوكولا فيرميسيل. كنتمنى ان لي طاغ ديال اليوم يعجبوكم. تابوناو عندي في لاشين، ديروا جيم، بارطاجيو باش يوصلكم اي حاجه جديده ديالي، و على بروشين ان شاء الله.